يقول البعض: طيب أنا والله أحاول أن أوصله وأعامله وأدعو، ولكن للأسف أجدهم يسيئون إليه. وهذا السؤال الذي سأله أبو هريرة رضي الله تعالى عنه إلى النبي صلى الله عليه وسلم، جاء النبي صلى الله عليه وسلم قال له: يا رسول الله، إن لي رحما أصلهم ويقطعون، وأحلم عليهم ويجهلون علي، وأبرهم ويسيئون إلي. يشتكي إلى النبي صلى الله عليه وسلم أن لديه من صلات الأرحام من أعماله وأخواله من يحسن إليه ويزورهم ويطلب لهم الكلام، ويكون الرد من يسيئون إليه ويجهلون عليه، أي يسمعون ما يؤذيه بل يضيقوا عليه في معيشته. فماذا أفعل يا رسول الله؟ ومن هو أبو هريرة؟ بمعنى مع احترام الكامل لكل من يسمعنا، ليس منا من قدم لأهله ربع ما يقدمه صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. يعني مهما فكرت من برك بأهلك وقدمت لهم كذا وكذا، لن تصل إلى عشر معشار ما قدم أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم إلى آذويه. فإذا هو قدم أعظم مما قدمنا كلنا بلا شك. وأهله كانوا على الشرك، فإذا مهما كان أهل سيئين لن يكونوا أسوأ من أهل أبو هريرة. فإذا خير منا يقدم إلى من هو أسوأ من أهلنا. فماذا كان جواب النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال: صلهم يا أبو هريرة. ليس هناك مبرر، صلهم أمر. رغم كل ما يفعلون يا رسول الله؟ نعم، رغم كل ما يفعلون. قال: كأنك تسفوهم التراب، كأنك تسفوهم المن. صلهم كأنك تذلهم. لما قالها النبي صلى الله عليه وسلم؟ قالها لأن الشيطان يسول لابن آدم أن يسيء إلى هذا الذي يحسن إليه. يعني ترى مثلا ابن عمك مثلا كل فترة يحاول أن يتودد إليك، يزورك كذا كذا، وأنت تشهد عليه بالكلام وتقسو عليه، فيبدأ الشيطان أن يزين لك أن ابن عمك هذا كأنه محتاج إليك، أو كأنه يعني يتذلل إليك. فالنبي صلى الله عليه وسلم صور لأبو هريرة أن فعلك هذا يا أبو هريرة يجعل النار تأكله، لأن شيطانهم يصور لهم أن تقربهم إليك أنك محتاج إليهم، وهم والله ليس كذلك، هي والله قرب إلى الله عز وجل. لولا أن الله عز وجل أمرنا أن نصلهم ونمدهم والله ما كنا نفعل ذلك. فإذا كان هذا معنى النبي صلى الله عليه وسلم، يقول له: صلهم، ثم قال له: لعلهم ينتهوا يوم. يعني صلهم يا أبو بكر يا أبو هريرة، وتأكد مرة في مرة في مرة سيصل في مرة أنه بينه وبين نفسه: صلني كتير بقى، كلمني كويس كتير، صبر على أذان كتير، أكيد في مرة لازم هيتغير. مفيش شك، مفيش إنسان إلا ولا يعني المعروف يكون له فيه تأثير. فأكثر من المعروف مرة، في الأخرى، في الثانية، في الثالثة، في الرابعة، وتأكد سيأتي هذا المعروف الخير بلا شك. وإن لم يأتي منهم سيأتي من أبنائهم، إن لم يأتي من أبنائهم سيأتي من إخوانهم، إن لم يأتي من إخوانهم سيأتي من يعرفونك، يقولون: والله فلان هذا رجل محترم، ويرى أن أهله يسيئون إليه وكذا وكذا، هو ما زال يصلهم ويردهم ويصبر على أذاهم ويقف معهم. سيأتي موقف هم يقفون معك فيه. الأمر الثاني الذي جعل النبي